في ناس كتبوا لي من بعد post امبارح انه بايدن مأير اكثر من ترامب. ليكو ممكن، معقول يعني، ومعقول اثنيناتهم قد بعض، وهي اللعبة كلها فيها شيء غلط. 360 مليون نفر بأمريكا وبالعالم عم بينقوا ديمقراطيا بين رجل أبيض عمره 81 سنة ومعه طرف ألزايمر مدري شو معه، وبين رجل أبيض تاني عمره 78 سنة ومعه طرف نرجسية. هداك أنا بعتقد إنه النظام مغير. هلأ في ناس رح بتقلي إنه هيدا أفضل نظام بالعالم، okay ممكن، بس بعده مغير. يعني ممكن هيدا يكون قمة شو توصلنا له كبشرية، بس I'm not impressed. مغير. هلأ ماما رح بتقلي ليش عم تقول مغير على الانترنت؟ sorry ماما، sorry ماما، sorry ماما، بس لغويا ما في كلمة تانية بتعبر عن هيدا الوضع أكتر من مغير. بعتذر، بحبك ماما.